خاوتي السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل bien، كامل بخير. كالعادة toujours رحبوا بكم في Le Grand Top Shop. Bon، اليوم كيما شفتوا في البداية تاع الفيديو رانا في رواق الاواني المنزليه، rayon vaisselle. هنا عندنا جاب لكم سلعه الصيف، سلعه جديده. نبداو ب les parasols. الحاجة الاولى، الناس اللي تحب تروح للبحر نقول لهم بلي رانا جبنا لكم خاوتي les parasols على البكري. عندنا هذا الموديل خاوتي دير 318، ها في ال vert هذا دير 318. عندنا parasol واحد اخر خاوتي، موديل واحد اخر دير في 240، 240. كاين هذا ها هو، ولا الناس اللي تحب parasol كبير كاع اللي هو chapiteau او كاين ومتوفر معنا خاوتي في les deux couleurs. عندنا على ال bleu nuit وعندنا على الروج تاعو، دار 542 الف، 542 الف chapiteau خاوتي. روحوا la niche خاوتي، la niche دارت 462 الف، 468 هاو ال prix تاع 4 personnes خاوتي. هاد la niche تاع 4 personnes، voilà تسمى تدخلوا فيها شوية شويه، اربع عباد، واحد 100 100 وشوية صرف تجيبوا وحده، يعني prix vrai raisonnable خاوتي. روحوا les chaises longues، هذوما chaises longues كيما هذا دار ال prix تاعو خاوتي 318، 318، هاو style تاعو. عندنا تاع مدريد فيها les modèles هكا، مدريد ولا البارسا ثاني، هذا دار 289. voilà خاوتي، عندنا هذا chaise longue à rayures دار 278 الف خاوتي. ولا تحبوا كراسة simple ب les couleurs تاعهم، ها بال simple ها هي داروا 62000. كاين les couleurs هكا، كاين على ال marron chocolat، كاين على ال rouge بال noir، كاين noir بال blanc، كيما حبيتو خاوتي. عندنا طوابل اللي نحطوا فوقهم الماكله، كاين هكا هذوما داروا 119000، كاين على ال gris وكاين على ال noir، gris ولا noir تاعها. ولا عندنا هذه الكبيرة شوية، هاي ليكم خاوتي دارت 182000 خاوتي. من الطوابل تاع الماكلة نروحوا direct les glacières. جبنا لكم واحد الموديل تاع l'importation خاوتي. la glacière هذه d'origine تاعها من الماريكان. Bon تجي هكا الكبيرة تاعها والصغيرة تاعها دارت 512000. كاين la couleur هذه، ولا عندنا على الروج، ولا عندنا هكا على ال bleu، ولا ال vert، ولا ال orange خاوتي. كاع هذو les couleurs يجوا هكا فيهم الكبيرة والصغيرة تاعها 512000 خاوتي. ولا تحبوا glacière تاع الجزائر، هاو ال prix تاعها 162000، هذه تاع الجزائر. هاو الموديل فريجيدير خاوتي تاع 7 لتر، ولا عندنا هكا الكبيرة تاعها تاع 13 لتر، هاي الكبيرة تاعها دارت 194000. عندنا هذه الصغيرة تاع 7 لتر 162، والكبيرة تاعها تاع 13 دارت 194000. Voilà كاين les glacières ثاني هذو اللي هم منا خاوتي، هم les modèles كل وحده وال prix تاعها. هذه ثاني 13 لتر 194. كاين هذوما les glacières خاوتي، ها هو الموديل تجي صغيرة 115000، 115000. ولا كاين هذه يا خاوتي شوية كبيرة عليها 132000. Voilà خاوتي بلا ما ننساو كاينه ثاني porte-manger في سلعه جديدة ثاني و prix vrai raisonnable 65000. هذه هي. Voilà خاوتي كيما وريت لكم les glacières، les parasols، الطوابل، الكراسة، les chaises longues. قبل ما نختموا la vidéo مازالت حاجة واحدة نروحوا نديكوفريوها ثاني، صوالح تاع البحر داخله معاهم، ايو معايا. Voilà خاوتي toujours مازلنا في rayon vaisselle، رواق الاواني المنزلية. جبنا لكم السدر اللي ديروا فيهم الماكلة. عندنا هاو الموديل هذا خاوتي، كاين في الكبيرة تاعها كاين في الصغير ب les couleurs، ب les couleurs امين. عندنا على البراكه، عندنا la couleur هذه، ولا تحبوا موديل واحد اخر تاع السلل. Bon ال prix في الكبيرة باش نقول لكم ال prix، هاو ال prix تاعها 70000، في الصغيرة تاعها هاو ال prix تاعها خاوتي دارت 55000. هكا عندنا deuxième modèle تاع السلل دارت 53000. هذه موديل واحد اخر كاع ب les couleurs تاعها toujours، كاين على ال vert، كاين على الموفاكا، وكاين على الروج. هاي الروج تاعها هكا خاوتي. دوكا كملنا معكم la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم وناقص بكم صوالح تاع البحر. نقول لكم باللي راهم disponibles عندنا في Le Grand Top Shop، ما عليكم غير تجوا تزورونا في اقرب وقت. الناس اللي كانت commenter تقول لنا l'adresse تاعكم شنو هي، نقولوا لها لكم حي عبودي 13 بليده سوق الفلاح. اللي هنا يسكنوا في بليده ما عندناش معاهم مشكل، اللي hors ولاية يديروا في Google Maps تخرج لهم direct تجيبوكم حتى لعندنا هنايا. هاي مالتها في راحتكم، la prochaine vidéo، سلام.